ايه مبروك البرونزيه وصحافه زيكو، مبروك عليهم التاريخ في الفيسبوك، في الفيسبوك ها صحافة زيكو، مبروك عليكم التاريخ في الفيسبوك، ومبروك على المغرب التاريخ اللي كتبوه في الاولمبياد، جابوا برونزيه، اول برونزيه للمنتخبات العربية. انتم كتبوا التاريخ في الفيسبوك، وكتبوا التاريخ في التيك توك، وفرحوا بهذيك الامجاد ديال حنا ومنا. مغاربة ما شاء الله عليهم، تبارك الله عليكم. ها التحية وها ال bonjour. الهدف الاول عالمي، والهدف الثاني ختموا بها العالمي. واللاعب المصري جات ودد الحكم، قال له وقف عليا المصيبة في دقيقة 90، شوف الحكم ما جاش دقيقة. المهم 6-0، حكيم يخرج الهداف. المنتخب المصري تبرمد تبهديله، لعبه ما شاء الله، انطلقوا في وسط الملعب كي السبوعه، واخا بقات فينا هذيك الهزيمة ديال اسبانيا، ولكن معليش عوضوها ببرونزيه في التاريخ، دخل التاريخ، واحد يكتب التاريخ وصل لنصف نهائي كاس العالم، يقول له واحد قاعد في البلاطو يقول له ما جابوش الكاس، ما جابوش نيفكم يا وجوه، ما جابوش الكاس، واحد وصل demi-finale كاس العالم، واحد ما طلعش كاع، كان غردنا جرى علينا، ما طلعناش كاع نحلموا نطلعوا، ولينا نلعبوا مع فريق اوغندا ونقولوا يا ربي طلعوا la coupe du monde، حلم ديالنا نوصلوا غير la coupe du monde. واحد يكتب تاريخ la coupe du monde، يكتب تاريخ اولمبياد باريس. البارح هذاك من الشرفاء مساكين، وشوف المغاربة شرفاء يا والله العظيم، انتم نهضر معكم انا الحقيقة، واش راني نكذب عليكم؟ راه شرفاء، راكم تعداو على، تهضروا على واحد الحاجة اللي شوف هما عندهم نفس طويل، هاد الحرب الاعلامية والتخربيق وهذا، هما راه شادين معكم النفس الطويل، يديو بدا راسكم تبردوا، راسكم تطيحوا، راسكم تهلهلوا، وبزاف من الحوايج اللي طحتوا فيهم غير راسكم في ال piège. المهم المنتخب المغربي يكتب التاريخ، وصحافه زيكو يكتبوا التاريخ في les pages، هذا ما كان. واحد يدير البرونزيه وواحد من شوفوا البارح هذاك المغربي مسكين البقالي، ياك غير ما يدفع فيه هذاك باش يطيحوا، بغى باش هو كان يطيح، ولكن طلع في السماء طاح هو والولد هرب. يعني باش تعرفوا بانه الناس شرفاء، الناس مدايرين عليهم والديهم، ناس مرضيين، الناس دايرين اكاديميات، ناس خدموا بلادهم، الناس يخدموا بلادهم. يا هاد المرضى المرض اللي راه لاصق فيكم. هضروا لنا على الواقع، واش عندنا اكاديميات، واش نخدموا، واش نكونوا لعاب. ياك بن ناصر البارح، بن ناصر تا هو شكون بقالي، بن ناصر راه بوه مغربي، بن ناصر بوه مغربي. يعني ما في عندكمش حاجة الا الكذب، الكذب في les plateaux، والكذب في التاريخ، والكذب في التاريخ، والكذب في المواقع. والمغرب يخدم الواقع، الواقع هذا هو، راهو شوفوا فيه. ها كرة القدم جابوا المركز الثالث، داو البرونزيات، طلعوا البوديوم. ايوا انت قعدت تما تسبح وتسنى كيليان مور اللي دربت هنا في فرنسا وعندها المدرسة ديالها فاش تدربت مسكينه وتقاتلت، واستناها مسكينه تطلع لك الاعلام. هذه هو الحقيقة. علاش نبقاو نخبعوهم هنا؟ ولا استنى الايمان، يمكن لا وعاس، هذا ما تستناو. ولكن الواقع ديال كرة القدم ما كان zéro في ال zéro، الخراكي في الخراكي. ها المسؤولين ضربتوا الدراهم ومشيتوا، المسؤولين اللي راكم شادين القطاع ديال الرياضة فين راكم؟ راكم مكاسات. الحاجة المعشوقه هي وشكون هي؟ هي كره القدم ولاعب القوى والتخربيق ولا الجمباز، وهذو يجريو 4 سنين 5 سنين. بصح كره القدم هي معشوقه الجماهير. كره القدم زاهيه ما شاء الله. منتخب هنا، ومنتخب يدور يربح اوغندا باش يطلع la coupe du monde. يا ربي نربحوا اوغندا باش نمشيو la coupe du monde. ولا نحلموا نطلعوا la coupe du monde، ولا عندنا اعجاز حلم. يعني الا طلعنا la coupe du monde صافي درنا انجاز تاريخي. المغرب في la coupe du monde واصل demi-finale، واحد قاعد لي في البلاطو يقول لك ما جابوش الالقاب. واحد وصل لل demi-finale، لعب لك حرث كاع الدنيا، بلجيك، اسبانيا، البرتغال، طاق الكروات، وصل لك ال demi-finale، واحد يقول لك لا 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 ما داروش انجاز. باش تفهموا الكلاخ اللي عندكم في الراس، باش تفهموا واش راكم توكلوا عباد الله. الناس دير الانجاز ودير الاعجاز اللي انت ما تقدرش. نصف نهائي la coupe du monde، انا المغرب في 2026 رشحها، الا وصلت للنهائي نقول لك النهائي تدي ساهل. هاي يعني منتخب عالمي قادر. ودوك ها هو الركراكي دوك حاصل عنده 50 لاعب من المستوى العالي، ما عندوش رياض محرز، استنى رياض محرز ولا بن ناصر démarrer ولا لا، عنده 50، عنده قاعدة 50 كاع كيف كيف، كاع niveau واحد، كي l'attaque، كي ال milieu، كي الحراس، كي الدفاع، كي ما راه غادي تحير لك باش دير انت 23 لاعب باش تبيع la coupe du monde 2026. وقبل la coupe du monde دير 23 لاعب غير la coupe d'Afrique هذه الجاية 2025 غادي يحصل حصله ديال باش كيفاش غادي يدير يوجد هذه التوليفه. كاين لاعب اخرين راهم يستناو طالعين، سي محمد ازنو طالع طيارة، الخديم طالع طيارة، اللعابه اللي ما تعيطوش عندك هذاك المدافع السيباري، لا الوزاني، بقراوي، هذو كاع ما كاينينش. ها محمد وانت ما عندكش والو، انت تسنى لي محرز، تسنى لي قدور، تسنى ونهار نهار نهار وانتم تدبلوا التاريخ في الفيسبوك والتاريخ في التيك توك. يا ويلي يا انا مع من رانا عايشين. ها هي وانجاز بسيط يفرحوا به، ما كانش انجاز باش تفرح. ها كيليان مور، اعطونا التاريخ. كيليان مور حافظ الدراجي يغطيها كاع، يغطيها باش ما تبانش. عاود الدراجي دار لها الغطاء، لبس لها الاخر، وحده لبس لها التكشيطه خونها لها من المغرب بها مولاتها. هذا هو، ما كانش علام غادي مسكين علام غادي يفرح، ما صاب ما يفرح بقى ولا يخدم فوتوشوب. بالفوتوشوب باش حافظ الراجل داير buzz في الانستغرام. بالفوتوشوب، لان ما كانش الواقع، الواقع والو والو، نخدموا بالفوتوشوب ونخدموا بهذاك الشيء، بهذا اللي كيقولوا له ها، يعني ما عندكش حاجة تخدم بها. شوف كي تلقى، شوف قبيلة كنت نتفرج المنتخب المغربي، انا نقول هذا واش راهم يلعبوا البلاي ستيشن ولا الناس طايره صاحبي، الناس ما شاء الله عليها. الزلزولي وقفت قدامه الرق في 90، زاد جراوغ من هنا assist رحيمي براسو، زاد troisième but عاود دار رحيمي، ايوا قلعت المسيرة، كملت ال quatrième وال cinquième وال sixième. بصح ال sixième عالمي la faute directe 90، هي ما يتشعبط، ما قدروا ما يتشعبط، تمشاو عند ال arbitre قالوا له وقف علينا هاد المهزلة هاد، ايوا تجيو تهضروا لنا في les plateaux منا احنا، وانا عارف الداخل فيكم بتقولوا ودي المغرب هرب، وهذه حقيقة، المغرب هرب علينا بزاف. المغرب هربوا وهضروا الحقيقة، ما تجيوش تكذبوا للشعب تقولوا لهم ودي احنا رانا واصلين، ما واصلين والو. هذه هي الحقيقة، احنا واصلين والو، احنا رانا توالى في توالى. الصراحة تؤلم، ولكن هذه هي الصراحة. انا نقول لكم الصراحة ديال في الرياضة في كره القدم مقارنة مع المغرب في افريقيا، المغرب قلع، المغرب راه في واحد المستوى عالي وافريقيا باقية لتحت. والعبرة شفتوها مع مصر، ياك مصر في افريقيا عطاوها 6، يشدونا احنا كيف عطاونا 10. هذه هي، يعني المغرب راه هنا يلعب كره بوحدو حديده، احنا رانا عاد نتطوروا. لا ربحوا اوغندا، ربحوا غينيا، نشوفوا اللاعب واش يجي، نشوفوا مع اوليز واش يجي، نشوفوا مع الاخر واش يجي، ما يجيكش، ما عندناش انجاز باش يجي. اوليز لو كان جات عنده شوية جهة مغربية يمشي للمغرب، لانه راه يشوف منتخب منظم، منتخب لعاب، منتخب غادي للعالمية. هذه حقيقة، هذا واقع. وعندهم ابراهيم دياز مازال يستنى، عندهم ناس يستناو اخويا. على بالكم انتم باش غتلعب la Coupe du monde 2026، اخو ماش جوهره، ابراهيم دياز، زلزولي، بن صغير، كاع الناس مقلع، كاع الناس مقلعين هادو، كاع عندهم واحد ال rythme عالي. سيباري وناحي هاميديو راه الهجوم ما نهضرش عليه الهجوم، لانه كل قطرة يخرج لك مهاجم من الجيم. اليوم رحيمي راه مجهد، موراها ان شاء الله باذن الله كاين مهاجمين، راه جاي لك الوزاني، البقراوي، الكعبي، عندك نصيري غدوه يتالق عاود في البرتغال، كاين الخلافات. يقدر رحيمي يزيد معاهم حتى هو la Coupe d'Afrique الجاية، يقدر عنده عاد عنده الجهد. ايوا شوف على المستوى اللي يكونوا فيه، يعني درك غتولي التصفية، تولي الصراع ما بين المهاجمين اللي غادي يكون ال niveau ديالو طالع وهارب في رابطه الابطال، ولا بحال الكعبي مازال يلعب رابطه الابطال، بحال الوزاني وهذوك عاود يتالقوا، بحال راه صراع عند الركراكي. تقريبا 7 ديال المهاجمين ولا 8، وخاصك تدي منهم 3، يعني غادي تكون البلاصة غالية. الناس تخدم والناس تكتب التاريخ، وواحد يكتب التاريخ في الفيسبوك. المهم مبروك عليكم التاريخ ديال الفيسبوك، وخليو الناس تخدم وتفرجوا وتمتعوا ومرضوا شوية، تعصبوا لداخل ديالكم، تعصبوا، على بالي بلا تعصبوا لداخل، ما ترضاوش. هذه هي الحقيقة اللي توجع. مبروك على خاوتنا المغاربة، والف مبروك، يستاهلوا البرونز. هذه هي، يستاهلوا البرونز، والف مبروك عليهم. والسلام عليكم، تهلاو في راسكم، الى فيديو لاحق ان شاء الله.